شوف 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 شوف. طلع مش حالهم كذا. غريب حالكم غريب حالكم. يلا شوف حالهم. شوف حالهم. يا رب السلامة يا حفظ الله. يا رب السلامة يا حفظ الله. يا حفظ الله. يا رب السلامة الله يحفظنا يا رب. يا رب إذا ما تحل الأمة يا رب. يا رب السلامة يا رب. الناس ديال شخص الله يرحم بها الوالدين. صراحة أنا اضطريت ندير هذا الفيديو هذا صراحة حيت ما قدرتش ما صبرتش صراحة. شوف الناس كيبكيو كيغوتوا لينا لهنايا ما قدرناش ما فيكناش صراحة والله يعني شوف الله يجازيكم بخير الله يجازيكم بخير. الناس ديال شخص الله يرحم بها الوالدين. الله يجازيكم بخير الناس ديال شخص. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم لطفك ورحمتك بعبادك. فكل هذه الأحداث والكوارث الكونية وغيرها مما يحدثه الله سبحانه وتعالى في هذا الكون كلها تقع بقضائه وقدره وتدبيره لحكم بالغة لا يعلمها إلا هو، وإن خفيت على كثير من الناس ولا يدركونها. يعذب الله بذلك أقواما ويرحم آخرين، وله الحكمة البالغة في ذلك، ولله الأمر من قبل ومن بعد. إذن كما تلاحظون في هذه اللحظات يتم ترحيل دوار قلعة مروان تابع لعمالة الحسيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكل مشاهدي ومتابعي قناة كوارث وأحداث العالم. ننقل إليكم أحدث وأهم الكوارث الكونية، فإذا كنت مهتما بمثل هذه الأحداث لا تنسى دعمنا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة، وشكرا لكم جميعا. وانتم اخوان الناس كي غارقه وحشومه عليكم الناس السدود. هادشي اللي درتو كرفصتو عباد الله، هادشي اللي بغيتو. المحلات كلشي راب كلشي ضاع، لا حول ولا قوه الا بالله وصافي. هكذا إذا كما تشاهدون وتتابعون ما يحدث الآن في أجواء المملكة المغربية، انهيارات جبلية وفيضانات طوفانية تبتلع عددا من المناطق، خصوصا قلعة مروان وتغزوت بإقليم الحسيمة، حيث العديد من ساكنة المنطقة قدموا نداءات استغاثة للمسؤولين بالتدخل العاجل إثر انهيارات أرضية وسقوط المنازل. اللهم إنا نسألك اللطف يا لطيف. بدورها ما زالت مدينة القصر الكبير في حالة استنفار كبرى بعد نزوح العديد من سكان المدينة، وبقيت المدينة خاوية على عروشها. الشوارع والأزقة تحولت إلى بحور وبرك مائية، هذا وقد تعرضت مناطق طنجة، العرائش، تطوان، شفشاون اليوم إلى العاصفة ليوناردو التي أدت إلى حدوث فيضانات طوفانية تسببت في انقطاع العديد من المحاور الطرقية على العديد من الدواوير. وقد أثارت هذه الحالة الجوية حالة استنفار وحالة من الخوف والهلع في صفوف المواطنين، خصوصا مدينة القصر الكبير، حيث حقينة السدود امتلأت عن آخرها، تحديدا سد الوحدة وسد واد المخازن. المياه الزائدة تحولت إلى سيول وفيضانات غامرت المنطقة بأكملها، وتحولت الشوارع إلى بحور وأنهار جارفة. نسأل الله السلامة للجميع.
الناس الدار الدراري مقرفصه بزاف، مقرفصه والله الا مقرفصه. جايه عندنا تهزنا الدراري صغار يغوتوا، الناس كبار يغوتوا، لا اله الا الله. اللي بغى يعاون شي حاجه الناس راه كدايرين مقرفصين بزاف. طلع الدراري ايوا شوف هيا دايره تبارك الله. الله اكبر، لا اله الا انت، لا اله الا انت، لا اله الا انت. اللهم دير خير، قدر الله ما شاء، قدر الله ما شاء. سير الله يعاونهم يلا. الطوف بينا، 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 الطوف بينا. شوفوا خوتي، شوفوا الصبيان الكبار ما بقاو في الخطر، هادو راه في الخطر دابا، راه ما بقى الصبيان الكبار وطفاو رحلوا، ما بقى حتى شي واحد هنايا. وتعاونوا معاهم، الله يرحم الوالدين، تعاونوا معاهم، تعاونوا معاهم، الله يجازيكم بخير. هذا وقد أشار البيان في نشرة إنذارية من المستوى الأحمر تخص مناطق تطوان، شفشاون، طنجة والقصر الكبير، إضافة إلى إقليم الحسيمة. وتبقى هذه النشرة سارية المفعول إلى غاية الأسبوع المقبل، حيث ستشهد البلاد منخفضات جوية قوية، نسأل الله السلامة والمعافاة. ودعت مصالح الأرصاد الجوية عموم المواطنين إلى توخي الحيطة والحذر نظرا لاحتمال ارتفاع منسوب المياه في بعض المناطق، وما قد يسببه من صعوبات في حركة المرور أو فيضانات طوفانية، مع متابعة توصيات السلطات المحلية والنشرات الجوية والتحذيرات الرسمية باستمرار. فأمام هذه القوة الربانية لا يستطيع البشر فعل أي شيء سوى إنقاذ ما يمكن إنقاذه بعد انتهاء الكارثة. فلا يسعنا إلا أن نقول اللهم حوالينا لا علينا، اللهم اجعلها أمطار خير وبركة وعم بنفعها العباد والبلاد. إلى هنا أقول لكم دمتم سالمين وآمنين. وفي الختام لا تنسوا الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أترككم مع هذه المشاهد. باش عسى الله باش ميبقاش هاد التراكم البنيه هنايا، ها هما كما كتشوفوا ها هو ماشي والطريق سفتح. بالنسبه للحافله ديال بنقريش شويه ديال الطريق ديال سوق الاربع، ديال الاربع بني حسان، الطريق ديال شفشاون راه هي مقطوعه اخوتي. من احسن يجوزوا على الطريق تكون راه تسبع كيف ما كتشوفوا. كيف ما قلت لكم هذا المعمل ديال الغاز في 2001 راه كان ارتفع الماء بزاف. حنا عندنا في تطوان معروف كنقولوا العام ديال البواط، العام ديال البواط باش كنخرج الغاز بزاف مشاو في البواط هذاك في 2001. هذا المعمل هذا نيت دابا هو قريب، هذا المعمل ما غيبقاش قريب، هما غادي يحولوه من خميس لانجره، ولكن دابا هما خدامين بواحد السرعه فائقه، بالكلاكات خدامين كاملين كيهزوا ديك الغاز كيحاولوا يبعدوه. نطلبوا الله ما يزيدش يحمل الواد اكثر من هيدا باش ما توقعش شي فاجعه بحال ديك العام ديال البواط كيف ما عندنا معروفه هنايا. باش كان الماء بدا كيمشي في البواط في الواد، كانت هذه البلاصه هذه كانت حانيه على هيدا وكانت بحر واحد، كانت حانيه على هيدا. اما دابا راه كما كتلاحظوا راه علاوها زادوا صلحوها وكانوا كيحفروا هذه القنطره. بخير السلامه للجميع والحذر يعلم الغايب. الطريق مقطوعه حاليا، طريق شفشاون دوزوا على كراتي. ما يوقع ديك الساعه يبدا يقول جبدوني، شكون غيجبدك؟ اشدك لعندهما ولد الناس. هادشي اللي كاين. ها الماء بحر واحد، ها الطريق تقطعت بين تطوان وطنجة. بارطاجيو كما كيقولوا عاودوا نشروا هذا المقطع هذا. يلا مع السلامة.